بس تكون تعجبها، لان امك عندها ملاحظات حتى على مونيكا بيلوتشي. لا امي قديمة، اهم شيء عندها الجاي، تكون المرة زينة تبين من الجاي. وين صارت الباتشة؟ لحظة. الله اللي يستر، من هسه تقرا براسه. جاي تحفة. مبروك عجبها. لحظة قبل المبروك، نسيت أسألك، شنو نوعية هذا الشاي الطيب؟ قرجية. أنا من البداية قلبي لزمني. وتوج تقولين جاي تحفة. شنو صار؟ صار ساعة بالمطبخ وتالي يطلع شاي قرجية. اي غير تلوث شوية، هيل وترتيبات وكذا. مو أقول لك أنت غشيم. ليش؟ ابني شاي قرجية طيب بدون كل شيء. طارت البنية. إذا رايح تخطب اتفق وياها، لا تخدر كرجية.